أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الرحمن الأحد اللطيف الخبير العليم العظيم المغفور الشكور العلي القبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الموصف الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق المكين الكبير المتين الغني الحميد المحسن المبدي المعيد الملهم المميت الحي القيوم الواجد المجيد المعيد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي التواب المنتقم الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمسكين شيء وسميع البصير. صدق الله العظيم.